سيد الصريوي. والله ما ردنا نوصل هيك. سمعت له. اثنين عائلة واهل. اتفقنا على صيغة وقلنا من ورا 5 ايام جاني الهاتف. قال ما يصير هذا الحكي. قلت له انا مستعز بالسده. ومن يصير. انطيته مجال، خابرني قال ما يرهم الحكي. يا ستار. ويمكن جناب الشيخ اياد قاعد وهذا الحكي صار وما اريد اشهد شنو. بالحقيقة قال ما يرهم ما يرهم، قلت له حضر شغلاتك وامورك وانا حتى لا يصير طاق ومطلوب. احسنت. ردت استر المسالة يا ابن سيد كاظم، يا اياودنا يا سادتنا، ما اجى بيدي، الله شاهد، وهذا بقت الديوان. وصار وتوسعت المسالة الى اكد شاد السنة يقدم على قضاة، وهاي الصورة. رحمة الله عليك. رحمة الله عليك. اثنين اجانا هاتف وكله مسجل. السلام عليكم. عليكم السلام. لازم اقتل اثنين ثلاثة من اخوانك. هذا بخت ديوان جاي. هسه لو البصيري من الكلي مليارات من هذا راس الديوان ذاك راس الديوان، ما اقول بختهم حكي. هدد للعصر صارت المعركة. ويمكن اتصلت بأحد المشايخ بأحد السادة وسولفت وياه، وإذا المسألة وصلت إلى القتل. احمد الله. ليش هذا الحكي؟ وسترت الحالة من ذاك اليوم لهاليوم. اجت الوادم، اجت السادة، واجت ياويد محافظة البصرة، وانا كنت بالنجف وقلت لهم عمي انا جاي. صارت يمكن بيها عطوه ليلة بيوم، مو ليلة بيوم. قلت لهم على ما اجي، خابروني البصيري، قلت لهم ان شاء الله انا جاي، راح اعزل على قولة العرب شغلتي من الزيارة واجي. واجيت بالليل هناك الامة مقلوبة، وكانت العطوه فيها شروط وتوثقت بقلم وورقة وتوثقت بالصورة. قلت لهم سلموني على رفاقتي بني اسد، رسالة اعطيتكم تاخذونها تعطونها لهم وترجعون لي الرسالة. يا شيخ محمد ولا يكون الديوان خالي سلمان وكل اللي يعود. خذوا الرسالة يا سيد حليم وشيخ محمد وشيخ ناصر وياويد البصرة، وقلت لهم خويا وهاشم تبينه وبروان، وقعدوا عندنا وانطيت عطوه تحويله. واضح هالحكي؟ واضح واضح. قال لي شخص، قلت له انا ما شخص. انت شخص، انت يا السداوي وانت يا الخير اللي جاي. ويمكن انا راويت لاحد المشايخ الفيديو والقلم والورقة. ما اريد اطلع من سناين الطوائف، كله ثبتها هذا. الخير يحتاجه. اكيد. الى ساعة. فوثقت ورقة وقبل لا يصير الاحتراف وخير قض التليفون وخابر السلام عليكم. وعليكم السلام. البوبصيري ما يرضون يشخصون، انتم الشخص. قضوا التليفون، خابرت اللي جاود والبوبصيري قاعدة، حتى اذا عندي فد شيء موضوع زل يردون علي البوبصيري والياود القاعدة من ضمن القاعدة. قضوا التليفون، خابروا، الفيديو موجود والقلم والورقة موجودة. ردوا علي بالجواب السلام عليكم. عليكم السلام. قال اذا اعطيناك واحد بعد هم تدور ورانا. قلت له انا شيخ عوده يطلع له حرثه جديدة على البصرة. اكو حتى يا سيد هاشم. ماكو هالحكي. وبخت سيد صريوط وبخت هلا. يعني نعرفه عايشين معك سنين. زين. قلت له عمي سمي. سمي لي واحد والله. سمى الشخص وياويد وياهم وسيد حليم الحراق وياهم مو؟ قال لي راح اشخصه لك إيه هو؟ قول هو، ما هو؟ قلت له ما عندنا بخت يا شيخنا، هم عندنا بخت وعندنا ضمير وعندنا وجدان. شخص انت، انا ما اريد اشخص. حكى ابوه واخوانه، قلت لهم ابد لا حد يحكي لا حد يسولف. يشخصون لي ياويد من قبل الناس اللي جايين لهم. شخصه وقال لي فلان ابن فلان ابن فلان. قلت لهم هذا بوصيري؟ قالوا نعم هذا هو مو. وشخصوه وكملنا بالفيديو، هذا موجود عندي وبالقلم والورقة. طيتهم عرض. على بناء على هذا الكلام؟ نعم. مع شخصه. طيت عطوه. نعم. ثق بالله انا لاني اشرف من البوبصيري، والبوبصيري اهلي تاج راسي وعقالي. اسولف بالبوبصيري، امشي بالبوبصيري. نعم اهلي وعمامي وعشيرتي. انطيتهم عطوه 5 ايام، مو حجي جواد؟ 5 ايام وتصير بيها تحويله وبيها شروط يا حجي سلمان وكل اللي ياوي. انا من اشخص واحد اشخص كل الديوان اللي موجود.